دابا على زهر عندي، حتى لقيتو عاد ما عندي كي ندير نوصل ليه. ما عنديش حتى كي ندير نقولها لمي انه مسكينه محروقة على جوج اللي مشاو عليها، والثالثة اللي جراو عليها، والرابعة اللي هي انا ما عوالاش طول عندها. معلوم ما غنطولش. اما عرفتي شحال وانا كنتسنى هاد النهار اللي نبرد فيه شنو ونرجع لك. هيا طيب شوية، بغيت نمشي قبل ما تفيق امي هنو. ما عنديش الوجه اللي يشوفها ولا يقول ليها بسلامه. وملي ما عندكش الوجه وما قداش على فراقها دخلي لبيتك وارتاحي. شنو بغيتي نبقى حياتي كاملة خدامه؟ جاتني الفرصة خصني نعض فيها. تبارك الله عليك، الله يرضى عليك، مزيان عضي فيها ودخلي لديك البيت وسري فيه هذيك المراة اللي خدماتك ما عرفتش شحال من عام هادي، وعطي لها حتى هي في الدار هادشي اللي كديري. شنو زعما بغيتي ديري تقلب الضمير ياك؟ باز عليك والله الا باز رقيه. كتسنيني انا عاد ندير لك تعذيب الضمير. ما تعرفيش تهضري مع راسك بوحدك، باغا تبدلي المحنو كاملة بعمر. عمر فين هو عمر؟ عمر واهز مرته مشى خوا الدار. انا حياة باغا نتعلم الحرفة، باغا نخدم مع مدام عموري، بغيت ندير عمر ديال بصح. فلوس ياك، تكرهي في الفلوس. يلا سيري سيري خيتي سيري وانا نتبع لك ساكك. الله يعرضك السلامة والله يعاونك. يلا سيري رقيه سيري. ومهنو اللي كتحسبك بحال بنتها الصغيرة غير خليها، انا غنسكتها. سيري صافي صافي يا حياة، انا ما بقيتش غاده، انا غادي نبقى هنايا. بصح بصح انا تلفت، ما بقيتش عارفه شنو غادي ندير. ايوا اللي تلف يسول امو هنو ولا امي هنو غاب السمية. سمحي لي امي هنو، راه غير الشيطان غرني وصافي. مني شفت سعديه مشات عند القنوني قلت مع راسي علاش حتى انا ما نمشيش نخدم مع مدام عموري، ومني قالت لي انا ما قدرتش نقول لها لا. ولكن سمحي لي يا خيتي، واش انت عندك اخت السعديه؟ بعد السعديه ولا دارتها راه جات معاها كبيرة وبعقلها، وانت دابا عاد نبتي في الارض غادي تبداي ديري هادشي بلا شوار. امي هنو راه بحال امك حشومه. وصافي وسمحوا لي ما ديوش عليا، انا ما عنديش العقل. شوفي انا غادي نبقى معاك هنايا بوت نبت، غير ما تقلقيش عليا عافاك. سمحي لي حتى الصباح تفقستيها ونكيتيها مسكينه البارح في الليل. انا والله الا بالي كله معاك ليلة كاملة، ما عرفتك واش نعستي ولا ما نعستيش. عطفت عليك الشمعة. وانت مالك اختي؟ اش حرك شطاطك شغلك؟ كيف؟ لا ما يهنو، حياة راه عندها الحق، انا اللي ما درتش بحساب العشرة والمعزه. الا بغيتي ديري بحساب المعشره والمعزه هي تشوفي مصلحتك فين كاينه. هنايا. اجي مهنو، هي خصها تبقى معانا معاك في الدار، مصلحتها كاينه هنايا. فين غتمشي؟ ما فهمتكش، واش انت دابا معاها ولا معاك ولا شنو؟ واش بغيتيني نمشي ديال بصح؟ لا بنتي، انا بغيتك تكوني احسن مني، بغيتك ديري مستقبلك وديري حياتك. والله العظيم الا انت ما تصلحيش تكوني خدامه، لان عمرني باش تمشي معكازه اكثر منك. حتى انا امي هنو كنواعدك غادي نبدا نجي نطلع عليك ونشوفك، وان شاء الله ملي غادي نولي خياطة كبيرة غادي نبدا ندير لك تخفيض ديال 5%. يلا ما ديري لي لا تخفيض لا والو. نوضي نوضي راه حمادة كيتسناك، نوضي راه هو في الباب. هادو راه مشاو مرات ما خداماتش. يلا سير. لا خطك عليا امي هنو. شوفي غادي نبقاو انا وياك بالواتساب والسيلفيات ياك؟ لا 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 اختي ما تسلفيني ما نسلفك، سيري ديري مصلحتك. يلا يلا تحركي. شوفي انا نلبس حوايجي ونمشي معاك نقول لحماده يحطني في lotissement ولا ما توحشت سعديه ورقية من هنا ونمشي نطلع عليهم. انا راه حداك حياة. رقيه توحشتك. واش ما بقى حتى توحش صحاباتو؟ امشي معاهم عافاك المهم. راني قلت لك ما كايناش الخدمة في lotissement الليمون، واش غتخدمي بزاف؟ وتوحشت صحاباتي يا امي هنا. سيري سيري حبيبه سيري، الله يرضي عليك. سيري امي انت الله يرضي عليك سيري. تهلاي في راسك الله يرضي عليك سيري. سمحي لي يا امي هنا، انت تهلاي في. كاين باس حبيبي. ضربيني بالباب. قوليها بسلامه. صباح الخير رقيه. ما تبقاش تقول لي رقيه، OK؟ شوف انت هاد المرة شفتيني عيط لي مادموزيل عموري، حيت انا دابا وليت ساكنة معاها ووليت ال bras droit ديالها، اي حاجة بغات ديرها حتى كتشاور معايا، فهمتي؟ كاع صباح الخير وصافي. شو ماشي يقولوا حتى بسلامه، كلهم مشاو خلاو امي بوحدها، فيهم حتى الخير. 7 ايام تمشماش دابا التقاضى. فين الحياة؟ ما خداماش اليوم. ومالك توحشتيها ولا؟ انا ما قول قول باش نخلط لك الملامح. علاش نتوحش؟ ما كنتوحش حد وما باغي حد يتوحشني. بغيت غير نعرف اش دارت مع مسيو الزرق وصافي. شكون هاد مسيو الزرق؟ نعم؟ وشكون هو مسيو الزرق؟ مسيو الزرق. دابا انت كتغير ولا مالك؟ مالك دابا كترون في الهضرة؟ قول لي. هادشي هو اللي كطرى ليا بحالك، انت كنحس بك، هو اللي طرى ليا مع السعديه. وشكون هاد مسيو الزرق؟ شوف انت دابا راجل وانا راجل، حضيني ونحضيك، تعاونوا بيناتنا. وتدوي شكون مسيو الزرق؟ الحب ديالها. راجل ساكن هنايا في ال lotissement ديال الليمون. فين؟ الشيباني، وعنده 3 الاولاد. ايه؟ واش عرفتي هادشي انت؟ هي قرات ليا، جاية من تتقلب عليه هنا في lotissement الليمون. كان خدام في الطاليان وسكن هنايا من زمان، ما كتعرف حتى سميتو، تفلى عليها وجات لهنا. المهم اللهم نقول لك انا هاد الهضرة ولا يقولها لك شي واحد اخر، هادشي يبقى بيناتنا. ياك دابا نتايا انت شنو بغيتي حياة؟ فين هو فين ساكن الخيمة؟ عندك مدام بوتقيك لاباس. شوف لي شي حد يديني la clinique، ضربت يدي بالموس وما نقدرش نسوق. يلا نديك مدام. يا شحال ديال الدم، زيد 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 زيد، سربي سربي. طلع اخويا حمادة طلع. دفع. سير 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 سير. انا عارفك مدام الجرح صعيب والجرح ديال القلب صعب، ومع انت دابا جا معاهم بجوج، انا عارف اللي كاين. اش كتقول مول الطاكسي؟ الشيافر والخدامات يكونوا عارفين كلشي. ايه عاودوا لك الخبر، قراوك مزيان، حفظوك. شوف يا مدام، انا راه راجل، والراجل الا ما بغاش يخونك راه ما يخونكش، والا خانك وكان مازال باقي عايش معاك عرفي راه ما مرتاحش. وسمحي لي يا مدام، انا راه فضولي، ماشي سوقي في السي متقي ولا حياة ولا ايمان، كل واحد يدبر راسو. غير هو انا ما بغيتش تبقى مقلوبة عليك القفه وصافي. اودي القفه تقلبات واللي عطا الله عطاه. راه هذا هو المشكل، راه كتلقى دابا بنادم شحال من واحد ولا شحال من وحده تتلقى تيبان ملاك من على برا، ولكن الداخل الكذوب والنفاق والتخربيق والخبث. خليها على الله وصافي. انا عارفه راجلي ما كيولدش. شتي دابا واخا كاع تكوني عارفه انت، راه واقيلا هو ما عارفش راسو. بزاف ديال المسائل خاص الانسان يكون عارف شنو كاين، ما يبقاش غير مقيد بحال هكا. تقدر تسكت عافاك، ما فيا ما يهضر. انت يا مدام على سلامتك. هو الباب ديال la clinique. صافي شكرا. شحال عندي؟ صافي سيري هاني. اسمح لي والله ماشي مشكل، ما يكون عندك باس شريف. اسف. شكرا، الله يعاونك. يلا شكرا. والله ما عرفت كنشوف في عينين مدام متقي. عرفتي اش دارت ليا البارح؟ ما خلات فيا غير اللي نسات. وعلاش اخيتي انت غتشوفي في عينيها اصلا؟ شدك ليها؟ ضروري تشوفي فيها وانت غتهزي كتباتك. شوفي الا كانت هي مكلخه وما باغاش تشوف راجلها على حقيقته ماشي مشكلك هذاك. راه شحال من واحد من فينا ما كيشوفش بنادم اللي قدامه على حقيقته. شي مدام متقي مسكينه في واحد الجرحه قد هكا كبيرة. ويلي مالها شوق عليها؟ راه تجرحات السيدة مقصحه مسكينه وما مبيناش. ودابا فين هي؟ وراه déjà السبيطار. ناري والله الا بقات فيا مسكينه ما تستاهلش. عرفتي راه كلنا ما نستاهلوش. الغداره دايرين بينا بزاف. دابا المشكل هي عزيزه عليا بزاف، والصراحة عمري ما شفت منها شي حاجة د العيب. لا ياخذ الحق في الغدار. حمادة شتك شاعل ياك لاباس؟ لا والو، هاني الساعة ولا وصافي. وصلنا وسالينا. حياة تمشي معايا عند مدام متقي؟ خصني نهضر مع حمادة غير. يلا يلا يلا. ايمان مشى حمادة، مشى. صفا ايمان، الا مشى حمادة انت خاصك تمشي. العمر ما تيعاينش. تنبغيه يا سعدي، تنبغيه. حاسه بك، حاسه بك اختي ايمان. عرفتو تيبغي حياة النهار الاول اللي شافها، قلت ماشي مشكل دابا يفيق من القلبه ويحس بيا شي نهار. لا والو، غير كنت نضيع في وقتي وصافي. المشكل ماشي فيك، المشكل في القلب. حتى انا باقا كنبغيه. سعدية ما تقوليش لي باقا تتهضري معاه. عيط ليا وبقى كيبكي عليا وطلب مني السماحة، قال لي خصنا نتشوفوا. علاش باغي يشوفك؟ قال لك من النهار اللي تفارق معايا هو محن، ما تينعس ما تياكل، المشاكل ديال الدنيا كلها طاحت عليه، وحتى الطريطه ديال الدار مابقاش يخلصها. بعدا تيقولها بوجه احمر. سعدية فيقي من القلبه، هذاك غير طماع وطامع لك فلوسك. كنبغيه والله حتى كنبغيه. الله ينال البغو اللي تيبغي واللي تيتبغى واللي باغي كاع تيفكر اللي يبغي. صافي ايمان صافي، انا خاصني نهضر معاه، خاصني نتفاهم انا وياه، نشوفوا علاش دار ليا هادشي كامل، علاش خاصنا نتفاهموا حيت نقدروا نوصلوا لشي حاجة، ياك فهمتي؟ سعدية الله يعاونك. ايمان حماد واش ما تهضرش معايا؟ شنو كاين؟ شكون هو الازرق؟ فهمت. كان خصني نفهم النهار الاول فاش كنتي منفخه وكتخرجي في عينك كتجروقي في المحطة حق العنوان عندي ناقص، وانت عارفه راسك جاية وجاية lotissement الليمون وكتقلبي على بنادم شارف ومجوج وولد من الفوق. راك غلط حمد. غلط لحقاش دخلتك لدارنا وعرفتك على خواتاتي، كنت ناوي معاك المعقول في الاول، ولكن انت المعقول عندك هو تدبري على victime، فهمتيني؟ كنتي ناوية العاقه في الاول قوليها ماشي تسطي عليا انا. حمادة راه قلت لك غلط، بغيتي نشرح لك. اش تشرحي ليا؟ شنو تجيبي شي سيناريو واحد اخر وتبقاي تنزلي عليا الدموع ديالك تما؟ بلا ما نبقاو نطولوا في الهضرة. كما جبتك النهار الاول عند امي هنو غادي نرجعك من عندها، وهاد القصة غادي تسالي وحنايا. صافي اسكت اسكت واسمعني شوية وتبقاش تسمع لراسك. جيت من تازا حتى لهنا باش نقلب عليه. صافي يلا نمشي. شنو؟ غنوقفو نتسناو هنا؟ ونتسناو هاد مسيو الزرق نديرو ليه بوصفين. شوف حماد، راه هضرت معاك، انا راه غير حمد العساس اللي قال لي لقاه، راه ما مأكداش واش هو با ولا لا، حيت واخا نشوفو ما غنعرفوش. شوف دابا التصويره الوحيدة اللي عندي فيها وجهه مخبش، انا ما عقلاش عليه. ولا بلان. شنو دابا خاصنا نجيبو امك ممتازة باش تعرف عليه ولا شنو هو؟ مسكينه كون كانت باقا كتهضر كره فكينا هاد المشكل شحال هادي. نهار مرضات وهي ما كتحرك والو، كتشوف بعينيها وساكته. شوفي حياتي من الاخر، خاصك تدخلي عندها مسيو الزرق. واخا ندخل عنده، خصني نهضر معاه باش نعرف واش هو ولا لا. غير خصني نجلس واحد 3 ايام ولا 4 ايام ولا بحال ما درنا والو. وصافي المهم تخدمك عنده. والو المهم ما نفعناش. مسيو زرق عنده خدامه وما عندناش كيفاش نديرو ندخل حتى انا، واش غيجيب جوج الخدامات؟ وانا ريبا امي كنديروا لها هادي دابا. صافي لقيتها، الخدامة خصها تخرج من الخدمة. محمد العساس هضرنا مع مدام الزرق على ام هنو، ام هنو تصيفط ت remplacer الخدامة وحنا لقيناها. مالنا؟ لا سهلة غير بالهضره هادي. فين غتلقى الخدامة ديالو؟ شنو غتخرجها من وسط الدار؟ كي غنديروا ليها؟ هاي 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 كتخطب في البلايص ولا خاسر لك الطاكسي؟ ممنوع اسيدي. خويا احمد حبيبي، بغيتك في واحد الغرض. ياك لاباس، فوت ليا غير 50 درهم ما تفوتهاش انا معاك. لا صاحبي ماشي فلوس، واحد التبرقيقه. قول شنو كاين. بغينا الخدامة ديال مسيو الزرق. شكون ماشي شكل نتوما، غير هي باغا مسيو الزرق وانت باغي الخدامة ديال مسيو الزرق، اش هادشي؟ شوف نجيك من الاخر، حياة خصها تخدم عند مسيو الزرق واحد اليومين. انا ما كنوقفش البنادم في رزقو. احمد شوف، انا عندي واحد الحساب قديم مع مسيو الزرق، ياك ندخل عنده واحد اليومين للدار نصفي انا وياه الحساب ونخرج، ومريضنا ما عنده باس. هي شي ورث هذا. انت صافي يا صاحبي، ورينا الخدامة ورجع للور مالك. قول لي شنو كاين باش نشد معكم انا الطريق. واحمد خويا شي حاجة شخصية بيني وبين حياتي نعاودها لك من بعد. علاش انا كنعاود لك كل شيء؟ غتعاود ليه هو هذاك، ما غتعاودش ليه عاود لراسك. الشيء دابا واللي يعاود لك على لا سعديه. ها شنو كيعجبها شنو ما كيعجبهاش، كيفاش باغا تفرج دارها، ريدويات، الطلامط، الزرابي، الحيط، الصباغه، كلشي. شنو قلتي؟ انا بغيتك تعاود لي على ملي كتفيق في الصباح. واش كتفيق بكري هي؟ واش كتفيق الشعبي ولا؟ احمد نعم كتقلب عليا. وهذيك كتصوني، غنخليها تصوني. صوني ما تجاوبهاش. شوف السيدة صاحبي ما خليها تصوني. باس نجاوبها. شي تجاوبها صاحبي. ملي ما خليتهاش تصوني خليها تصوني. تصوني والله الا تعالى بالله. دابا شنو نعاودو عليك؟ صافي دابا اللي قلنا والله حتى نحرقهم. بركي تفلى عليا انا ياك، مضحك فيا الناس وانا ما سيقل الدنيا خبار. لا لا تهدني تهدني، ما عندنا ما نديرو بالعافية. العافية الا شعلتي راه غادي تشد فيك. تهدني وخوي راسك منه. كيضحك عليا وانا ميته هنا ما سيقل الدنيا خبار، مضحك فيا الناس. راه هو اللي كان داير الضحك في راسو. شنو نديرو بهاد الحوايج دابا؟ نصدقوه في سبيل الله. والله الا عندك الحق. وهزيهم هزيهم يلا نحيدو من علينا هاد الهم باش ندوزو لهم اخر. اويلي اش من هم عاوتاني؟ نسيتي باقي لك يومين وتدوزي الامتحانات. والله الا نسيت. كون غير عاودتي ليا شنو كان واقع من شحال هادي كنت غادي نتيقك. حتى دابا راه بغيت نطلب منك واحد الطليبه. شنو؟ مالكم تعطلتوا اليوم؟ لا والو، غير كنت كنهضر مع مدام متقي في الدار حيت بغاتني نسكن معاها. تسكني معاها؟ كانت جرات عليك؟ لا لا صافي عرفات كل شيء وجرات على راجلها وليت قلت هذا هو الوقت اللي خصني نشوف انا مصلحتي ونفكر في مستقبلي. ياه كاع اللي بغات تفكر في مصلحتها تخوي لي انا الدار. لا لا ماشي بحال هكا. صافي ايمان الا كنتي باغا تخوي الدار غير على قبلي راه نقدر نخويها انا. لا لا ما تحتاجيش، نيت راه بصح هذا هو الوقت اللي راكي عارفه كلشي. خصني نجمع راسي ونسى التخربيق. بصح حسيت براسي غنتوحش اكثر من البنات كلهم. يا اختي على الطبوحات نيت تهلاي في مهنو راه ما غتلقاش محسن منك. واجي ما فياش. حياة، مالكم مخلين الباب محلول الليل هذا؟ كنا غنسيناها. وجدي راسك كتخدمي خدام عند دار الزرق. كدرتي لها خطر. خرجت في الخدامة في الطاكسي عندها 3 ايام في 17. ويلي يا حمادة، واش حماقتي بغيتي تخرج علينا؟ لا بشوية كنضحك معاك، انت مالي انا حمق. الخدامة ديال الازرق عندها غدا شي عرس، ومادام الازرق مشات عند حمد العساس قالت لي راه بغيت شي femme ménage، فهمتي؟ voilà. فهمت. كشدتني خلعه يا حمادة. كيفاش من خلعه؟ فين هي راه ديال الخلعة؟ وخليك انت بلاش. شتي هذاك خاينه هو باك. شفتيها؟ بزاف يا صدفة هادشي. خلعتيني صاحبني بصح. انت راه تهضر معاك بصح. هاك بسم الله. شرب باردة ولا سخونة؟ سخونة. علاش هادي؟ شنو؟ نوقفو نتسناو هنا؟ ونتسناو هاد مسيو الزرق نديرو ليه بوصفين. شوف حماد، راه هضرت معاك، انا راه غير حمد العساس اللي قال لي لقاه، راه ما مأكداش واش هو با ولا لا، حيت واخا نشوفو ما غنعرفوش. شوف دابا التصويره الوحيدة اللي عندي فيها وجهه مخبش، انا ما عقلاش عليه. ولا بلان. شنو دابا خاصنا نجيبو امك ممتازة باش تعرف عليه ولا شنو هو؟ مسكينه كون كانت باقا كتهضر كره فكينا هاد المشكل شحال هادي. نهار مرضات وهي ما كتحرك والو، كتشوف بعينيها وساكته. شوفي حياتي من الاخر، خاصك تدخلي عندها مسيو الزرق. واخا ندخل عنده خصني نهضر معاه باش نعرف واش هو ولا لا. غير خصني نجلس واحد 3 ايام ولا 4 ايام ولا بحال ما درنا والو. وصافي المهم تخدمك عنده. والو المهم ما نفعناش. مسيو الزرق عنده خدامه وما عندناش كيفاش نديرو ندخل حتى انا، واش غيجيب جوج الخدامات؟ وانا ريبا امي كنديرو لها هادي دابا. صافي لقيتها. الخدامة خصها تخرج من الخدمة. محمد العساس هضرنا مع مدام الزرق على ام هنو، ام هنو تصيفط ت remplacer الخدامة وحنا لقيناها. مالنا؟ لا ساهله غير بالهضره هادي. فين غتلقى الخدامة ديالو؟ شنو غتخرجها من وسط الدار؟ كي غنديرو ليها؟ هاي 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 كتخطب في البلايص ولا خاسر لك الطاكسي؟ ممنوع اسيدي. خويا احمد حبيبي، بغيتك في واحد الغرض. ياك لاباس، فوت ليا غير 50 درهم ما تفوتهاش انا معاك. لا صاحبي ماشي فلوسها، واحد التبرقيقه. قول شنو كاين؟ بغينا الخدامة ديال مسيو الزرق. شكون ماشي شكل نتوما؟ غير هي باغا مسيو الزرق وانت باغي الخدامة ديال مسيو الزرق، اش هادشي؟ شوف نجيك من الاخر، حياة خصها تخدم عند مسيو الزرق واحد اليومين. انا ما كنوقفش البنادم في رزقو. احمد شوف، انا عندي واحد الحساب قديم مع مسيو الزرق، ياك ندخل عنده واحد اليومين للدار نصفي انا وياه الحساب ونخرج، ومريضنا ما عنده باس. هي شي ورث هذا؟ انت صافي يا صاحبي، ورينا الخدامة ورجع للور مالك. قول لي شنو كاين باش نشد معكم انا الطريق. واحمد خويا شي حاجة شخصية بيني وبين حياتي نعاودها لك من بعد. علاش انا كنعاود لك كلشي؟ غتعاود ليه هو هذاك، ما غتعاودش ليه عاود لراسك. الشيء دابا واللي يعاود لك على لا سعديه. ها شنو كيعجبها شنو ما كيعجبهاش، كيفاش باغا تفرج دارها، ريدويات، الطلامط، الزرابي، الحيط، الصباغه، كلشي. شنو قلتي؟ انا بغيتك تعاود لي على ملي كتفيق في الصباح. واش كتفيق بكري هي؟ واش كتفيق الشعبي ولا؟ احمد نعم. كتقلب عليا. وهذيك كتصوني، غنخليها تصوني. صوني. ما تجاوبهاش. جاوب السيدة صاحبي، ما خليها تصوني. باز. نجاوبها. تجاوب صاحبي. ملي ما خليتهاش تصوني، خليها تصوني. صوني. والله الا تعالى بالله. دابا شنو نعاودو شنو عليك؟ صافي دابا. اللي قلنا. والله حتى نحرقهم. بركي تفلى عليا هنا ياك، مضحك فيا الناس وانا مسيقه الدنيا خبار. لا لا تهدني. بزاف ديال المسائل خاص الانسان يكون عارف شنو كاين، ما يبقاش غير مقيد بحال هكا. تقدر تسكت عافاك، ما فيا ما يهضر. ها انت يا مدام على سلامتك. هو الباب ديال la clinique. شكرا. شحال عندي؟ صافي سيري هاني. اسمح لي والله ماشي تخصك ما مشكل، نسيتوش. ما يكون عندك باس شريف. اسير. شكرا، الله يعاونك. يلا تفضل. والله ما عرفت كي غنشوف في عينين مدام متقي. عرفتي اش دارت ليا البارح؟ ما خلات فيا غير اللي نسات. وعلاش اخيتي انت غتشوفي في عينيها اصلا؟ شدك ليها؟ ضروري تشوفي فيها وانت غتهزي كتباتك؟ شوفي الا كانت هي مكلخه وما باغاش تشوف راجلها على حقيقته، ماشي مشكلك هذاك. راه شحال من واحد من فينا ما كيشوفش بنادم اللي قدامه على حقيقته. شي مدام متقي مسكينه في واحد الشرحه قد هكا كبيرة. ويلي مالها شوق عليها؟ ترى تجرحات السيدة مقصحه مسكينه وما مبيناش. ناري، ودابا فين هي؟ وراه déjà السبيطار. ناري والله الا بقات فيا مسكينه ما تستاهلش. عرفتي راه كلنا ما نستاهلوش، الغداره دايرين بينا بزاف. دابا المشكل هي عزيزه عليا بزاف، والصراحة عمري ما نتمنى شي حاجة د العيب. لا ياخذ الحق في الغدار. حمادة شتك شاعل ياك لاباس؟ لا لا والو، هاني الساعة ولا وصافي. وصلنا وسالينا. حياة تمشي معايا عند مدام متقي؟ خصني نهضر مع حمادة غير. يلا يلا يلا. ايمان مشى حمادة، مشى. صافا ايمان، الا مشى حمادة انت خاصك تمشي، العمر ما تيعاينش. تنبغيه يا سيدي، تنبغيه. حاسه بك، حاسه بك اختي ايمان. عرفتو تيبغي حياة النهار الاول اللي شافها، قلت ماشي مشكل دابا يفيق من القلبه ويحس بيا شي نهار. لا والو، غير كنت نضيع في وقتي وصافي. المشكل ماشي فيك، المشكل في القلب. حتى انا باقا كنبغيه. سادية ما تقوليش لي باقا تتهضري معاه. عيط ليا وبقى كيبكي عليا وطلب مني السماحة، قال لي خصنا نتشوفوا. علاش باغي يشوفك؟ قال لك من النهار اللي تفارق معايا هو محن، ما تينعس ما تياكل، المشاكل ديال الدنيا كلها طاحت عليه، وحتى الطريطه ديال الدار مابقاش يخلصها. بعدا تيقولها بوجه احمر. سادية فيقي من القلبه، هذاك غير طماع وطامع لك فلوسك. كنبغيه والله حتى كنبغيه. الله ينعل البغو اللي تيبغي واللي تيتبغى واللي باغي كاع تيفكر اللي يبغي. صافي ايمان صافي، انا خاصني نهضر معاه، خاصني نتفاهم انا وياه، نشوفوا علاش دار ليا هادشي كامل، علاش خاصنا نتفاهموا حيت نقدروا نوصلوا لشي حاجة ياك. شفت سعديه ورقية من هنا نمشي نطلع عليهم. انا راه حداك حياة. رقيه توحشتك. واش ما بقى حتى توحش صحاباتو؟ امشي معاهم عافاك المهم. راني قلت لك ما كايناش الخدمة في lotissement الليمون، واش غتخدمي بزاف؟ توحشت صحاباتي يا امي هنو. سيري سيري حبيبه سيري، الله يرضي عليك، سيري امي انت الله يرضي عليك، سيري تهلاي في راسك، الله يرضي عليك، سيري. سمحي لي يا امي هنو، انت تهلاي في راسك. ضربيني بالباب. قوليها بسلامة. صباح الخير رقية. ما تبقاش تقول لي رقية، OK؟ شوف انت هاد المرة شفتيني عيط لي مادموزيل عموري، حيت انا دابا وليت ساكنة معاها ووليت ال bras droit ديالها، اي حاجة بغات ديرها حتى كتشاور معايا، فهمتي؟ كاع صباح الخير وصافي. شو ماشي يقولوا حتى بسلامه، كلهم مشاو خلاو امي هنو بوحدها، فيهم حتى الخير. 7 ايام تمشماش دابا التقاضى. فين الحياة؟ ما خداماش اليوم. ومالك توحشتيها ولا؟ انا ما كنت قول قول باش نخلط لك الملامح. علاش نتوحش؟ ما كنتوحش حد وما باغي حد يتوحشني. بغيت غير نعرف اش دارت مع مسيو الزرق وصافي. شكون هاد مسيو الزرق؟ نعم؟ وشكون هو مسيو الزرق؟ مسيو الزرق. دابا انت كتغير ولا مالك؟ تماك دابا كترون في الهضرة. قول لي هادشي هو اللي كطرى ليا بحالك، انت كنحس بك، هو اللي طرى ليا مع السعديه. وشكون هاد مسيو الزرق؟ شوف انت دابا راجل وانا راجل، حضيني ونحضيك، تعاونوا بيناتنا. وتدوي شكون مسيو الزرق؟ الحب ديالها. راجل ساكن هنايا في ال lotissement ديال الليمون. فين؟ الشيباني، وعنده 3 الاولاد. ايه؟ واش عرفتي هادشي انت؟ هي قرات ليا، جاية من تتقلب عليه هنا في lotissement الليمون. كان خدام في الطاليان وسكن هنايا من زمان. ما كتعرف حتى سميتو، تفلى عليها وجات لهنا. المهم اللهم نقول لك انا هاد الهضرة ولا يقولها لك شي واحد اخر، هادشي يبقى بيناتنا. ياك دابا نتايا. انت شنو بغيتي حياة؟ فين هو فين ساكن الخيال؟ مدام بوتقيك لاباس. شوف لي شي حد يديني la clinique، ضربت يدي بالموس وما نقدرش نسوق. يلا نديك مدام. يا شحال ديال الدم، زيد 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 زيد، سربي سربي. طلع اخويا حمادة طلع. دفع. سير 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 سير. انا عارفك مدام الجرح صعيب والجرح ديال القلب صعب، ومع انت دابا جا معاهم بجوج، انا عارف اللي كاين. اش كتقول مول الطاكسي؟ الشيافر والخدامه تيكونوا عارفين كلشي. ايه عاودوا لك الخبر، قراوك مزيان، حفظوك. شوف يا مدام، انا راه راجل، والراجل الا ما بغاش يخونك راه ما يخونكش، والا خانك وكان مازال باقي عايش معاك عرفي راه ما مرتاحش. وسمحي لي يا مدام، انا راه فضولي، ماشي سوقي في السي متقي ولا حياة ولا ايمان، كل واحد يدبر راسو. غير هو انا ما بغيتش تبقى مقلوبة عليك القفه وصافي. اودي القفه تقلبات واللي عطا الله عطاه. راه هذا هو المشكل، راه كتلقى دابا بنادم شحال من واحد ولا شحال من وحده تتلقى تيبان ملاك من على برا، ولكن الداخل الكذوب والنفاق والتخربيق والخبث. خليها على الله وصافي. انا عارفه راجلي ما كيولدش. شتي دابا واخا كاع تكوني عارفه انت، راه واقيلا هو ما عارفش راسو بزاف. السعديه الله يعاونك. ايمان غتهضرش معايا؟ شنو كاين؟ شكون هو الازرق؟ فهمت. كان خصني نفهم النهار الاول فاش كنتي منفخه وكتخرجي في عينك كتجرقي في المحطة، حق العنوان عندي ناقص، وانت يا عارفه راسك جاية وجاية lotissement الليمون وكتقلبي على بنادم شارف ومجوج وولد من الفوق. راك غلط حمد. غلط لحقاش دخلتك لدارنا وعرفتك على خواتاتي، كنت ناوي معاك المعقول في الاول، ولكن انت المعقول عندك هو تدبري على victime، فهمتيني؟ كنتي ناوية العاقه في الاول قوليها ماشي تسطي عليا انا. حمادة راه قلت لك غلط، بغيتي نشرح لك. اش تشرحي لي؟ شنو تجيبي شي سيناريو واحد اخر وتبقاي تنزلي عليا الدموع ديالك تما؟ بلا ما نبقاو نطولوا في الهضرة، كما جبتك النهار الاول عند ام هنو غادي نرجعك من عندها، وهاد القصة غادي تسالي وحنا. صافي اسكت اسكت واسمعني شوية وما تبقاش تسمع راسك. جيت من تازا حتى لهنا باش نقلب عليه. صافي يلا نمشي. شوف دابا على زهر عندي، حتى لقيتو عاد ما عندي كندير نوصل ليه، ما عنديش حتى كندير نقولها لمي مسكينه محروقة على جوج اللي مشاو عليها، والثالثة اللي جراو عليها، والرابعة اللي هي انا ما عوالاش طول عندها. معلوم ما غنطولش، اما عرفتي شحال وانا كنتسنى هاد النهار اللي نبرد فيه شنو ونرجع لك. ايا طيب شوية، بغيت نمشي قبل ما تفيق امي هنو، ما عنديش الوجه اللي يشوفها ولا يقول ليها بسلامه. وملي ما عندكش الوجه وما قاداش على فراقها دخلي لبيتك وارتاحي. شنو بغيتي نبقى حياتي كاملة خدامه؟ جاتني فرصة خصني نعض فيها. تبارك الله عليك، الله يرضى عليك. مزيان عضي فيها ودخلي لديك البيت وسري فيه هذيك المراة اللي خدماتك ما عرفت شحال من عام هادي، وعطي لها حتى هي في الدار هادشي اللي كديري. شنو زعما بغيتي ديري تقلب الضمير ياك؟ باز عليك والله الا باز زرقيه. كتسنيني انا عاد ندير لك تعذيب الضمير. ما تعرفيش تهضري مع راسك بوحدك، باغا تبدلي المحنو كاملة بعمر. عمر فين هو عمر؟ عمر واهز مرته مشى خوا الدار. انا حياة باغا نتعلم الحرفة، باغا نخدم مع مدام عموري، بغيت ندير عمر ديال بصح. فلوس ياك، تكرهي في الفلوس. يلا سيري سيري خيتي سيري وانا نتبع لك ساكك. الله يعرضك السلامة والله يعاونك. يلا سيري رقيه سيري. ومهنو اللي كتحسبك بحال بنتها الصغيرة غير خليها، انا غنسكتها. سيري صافي صافي يا حياة، انا ما بقيتش غاده، انا غادي نبقى هنايا. بصح بصح انا تلفت، ما بقيتش عارفه شنو غادي ندير. ايوا اللي تلف يسول امو هنو ولا امي هنو غاب السمية. سمحي لي امي هنو، راه غير الشيطان غرني وصافي. مني شفت سعديه مشات عند القنوني قلت مع راسي علاش حتى انا ما نمشيش نخدم مع مدام عموري، ومني قالت لي انا ما قدرتش نقول لها لا. ولكن سمحي لي يا خيتي، واش انت عندك اخت السعديه؟ بعد السعديه ولا دارتها راه جات معاها كبيرة وبعقلها، وانت دابا عاد مبتي في الارض غادي تبداي ديري هادشي بلا شوار. ما يهمو راه بحال ماك حشومه. صافي وسمحوا لي ما ديوش عليا، انا ما عنديش العقل. شوفي انا غادي نبقى معاك هنايا بوت نبت، غير ما تقلقيش عليا عافاك. سمحي لي حتى الصباح تفقستيها ونكيتيها مسكينه البارح في الليل. انا والله الا بالي كله معاك ليلة كاملة، ما عرفتك واش نعستي ولا ما نعستيش. عطفت عليك الشمعة. وانت مالك اختي؟ اش حرك شطاطك شغلك؟ كيف؟ لا ما يهنو، حياة راه عندها الحق، انا اللي ما درتش بحساب العشرة والمعزه. الا بغيتي ديري بحساب المعشره والمعزه هي تشوفي مصلحتك فين كاينه. هنايا اجي مهنو، هي خصها تبقى معانا معاك في الدار، مصلحتها كاينه هنايا. فين غتمشي؟ ما فهمتكش، واش انت دابا معاها ولا معاك ولا شنو؟ واش بغيتيني نمشي ديال بصح؟ لا بنتي، انا بغيتك تكوني احسن مني، بغيتك ديري مستقبلك وديري حياتك. والله العظيم الا انت ما تصلحيش تكوني خدامه، لان عمرني باش تمشي معكازه اكثر منك. حتى انا امي هنو كنواعدك غادي نبدا نجي نطلع عليك ونشوفك، وان شاء الله ملي غادي نولي خياطة كبيرة غادي نبدا ندير لك تخفيض ديال 5%. يلا ما ديري لي لا تخفيض لا والو. نوضي نوضي راه حمادة كيتسناك، نوضي راه هو في الباب. هادو راه مشاو مرات ما خداماتش. يلا سير. لا خطك عليا امي هنو. شوفي غادي نبقاو انا وياك بالواتساب والسيلفيات ياك؟ لا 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 اختي ما تسلفيني ما نسلفك، سيري ديري مصلحتك. يلا يلا تحركي. شوفي انا نلبس حوايجي ونمشي معاك نقول لحماده يحطني في lotissement الليمون.